فيديو خاص للناس اللي كيحماقوا على البنه ولكن ما عندهمش مع الروينه. مورقات بالسبانخ وال fromage تيجيو كيحمقوا. تبعوا معايا الطريقة، المقادير تلقاوهم لتحت وغادي نقولهم لكم في نفس الوقت في الفيديو. كناخذوا زبيده ندوبوها ونديروا فيها البصله ونشحروا ديك البصله حتى كتهبط، وغنزيدوا ليها السبانخ ونحركوا باش تهبط شوية ديك السبانخ. غادي نزيدو الملحة والابزار والثومه وغادي نحركو. غادي نزيدو saumon fumé الا عندكم، الا ما عندكمش بلاش كيزيد شوية البنه، الا ما عندكمش بغيتو ديروا la dinde fumée ديروها. من بعد في الاخير حتى كنطفيو عليها ونزيدو الفرomاج. درت الجبن ودرت ال fromage fumé ونحركو مزيان حتى كي ينسجموا. نخليها تبرد، كنديرها هكا في الورقة ديال البسطيله على نلفها على شكل رغيفات، نثبتها بالبيض. غادي تجمدوهم مفارقين ومن بعد تجمعوهم في les sacs en plastique. الا ما بغيتوهمش مجمدين وبغيتو طيبوهم ديك الساعة، اما فران او طيبوهم غير بزبيده في المقله، او تقليوهم او ديروهم في ال air fryer اللي بغيتو. كاين واحد السهم لتحت، صيفطوا هذا الفيديو للناس اللي كيبغيو وصفات بسيطة ولكن بنينه.